السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في وصفه جديده. اليوم ان شاء الله انا حنخدم معكم بيتزا كالزون ولا لي كالزوني. نظرا لطلب بعض المتتبعات معنا، كاين بزاف لي دومونداوني فيهم، الوغ حبيت نلبي لكم الرغبه تاعكم. فوالا حيجونا بزاف بنان وناجحين. لاباط حتكون خفيفه كالريشه وناجحه تانيك، وتكون تانيك طريه، وبالنسبه لافارسه حتكون بنينه. نتمنى ان شاء الله ينالوا اعجابكم. ميم لا بريباراسيون تاعهم ما خداوش معايا وقت كبير، تم كانوا واجدين. بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيف لي زانغريديون ولا بريباراسيون تاع لي كالزوني تاعنا. بسم الله، نبداو بلي زانغريديون تاع لاباط. عندي هنايا حوالي 600 غرام 600 غرام تاع فارينه. بالنسبه لا كونتيتي تاع الفارينه ترجع لكم بيان سور. عندي هنايا اون كويير سوب مغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز، تكون ممسوحه ما تكونش بومبي. هنايا نحتاجو مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر، وهنا تاني عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع اللحظه. عندي هنايا كميه صغيره تاع الملح مع شويه زعتره، وعندي هنايا حوالي فنجال تاع لاتاي تاع الزيت كيلت بالفنجال. وهنايا نحتاجو ماء دافي باش نطمو لاباط تاعنا. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا معايا في الريسيبيون تاعي ديك لا كونتيتي تاع الفارينه غربلتها على لافونس بيان سور. هنا ضفت عليها اون كويير سوب تاع خميره الخبز كيما قلت لكم تكون ممسوحه ما تكونش بومبي، وزدت ضفت عليها هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر، وهنا ضفت لها تانيك هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع اللحظه. فوالا اللحظه حتخليكم لاباط ديالكم طريه ودير لو رول تاع المحسن في لاباط. نزيد عليها هنايا لا كونتيتي تاع الزيت، قلت لكم انايا كيلت بالفنجال تاع لاتاي. فوالا ماشي بزاف، حوالي 5 مغارف هكذاك تاع ماكله بيان سور. ونبداو نخلطو كامل هاد لي زانغريديون ديالنا كيف لاباط تاع هاد البيتزا كالزون ولا لي كالزوني. سي اون بات سامبل، سي اون بات بيتزا. فوالا لي تري سامبل فاسيل تانيك. لاباط تاع البيتزا معروفه، برك الشكل ديالها اللي يتبدل، لا فورم تاعها اللي تتبدل. فوالا ندخل كامل هاد لي زانغريديون كيف هنايا نضيف عليهم هذيك الكميه تاع الملح وشويه زعتره. انا في هاد لاباط بيتزا توجور نحب ندير شويه زعتره، تعطيني غو هايل في لاباط نسمها. فوالا توجور نخلطو بيان، ونبداو نطمو العجينه ديالنا بالماء دافي بيان سور. نبداو نديرو كميات صغار، فوالا دي كونتيتي صغار برك، ونطمو لاباط تاعنا. ما طموهاش بزاف يابسه وما طموهاش تاني تلصق في اليد. فوالا هنايا لاباط تاعي حطيتها سور لو بلون دو طرافاي ورشيتو شويه بالفارينه. هنا راني رايحه ندلكها، مانيش رايحه نعجنها باش ما تجيناش معمره بالفتات من الداخل. فوالا دلكوها غير خفيف. فوالا جوست باش تولينا لاباط تاعنا ليس، وما تكثروش بزاف الفارينه ميم هنايا في سطح العمل تاعكم، سينو لاباط راهي رايحه تيبس وما تحصلوش على بيتزا طريه. فوالا هاليك هنايا لاباط ديالي بعد ما دلكتها شويه، شوفوا القوام تاعها شحال خفيف، تجي بزاف خفيفه هكذا باش نتحصلوا على بيتزا تكون ناجحه. حطيتها في الريسيبيون بيان سور. الريسيبيون ديالي هنايا دهنتو بكميه قليله برك تاع الزيت باش ما تلصقناش لاباط. فوالا هنايا نغطوها بان بابي فيلم. فوالا ونزيد نغطيها هنايا بان طورشون تاع لا كويزين ونخليها تخمر دو كوتي. نشوفوا هنايا كيف لي زانغريديون تاع لا فارس. عندي هنايا اون كونتيتي تاع صدر تاع الدجاج، قسمته هكذايا دي كوب صغار ولا دي كاري صغار، قسموه بشكل صغير. هنايا عندي نص حبه بصل كيف قسمتها بشكل متوسط، يعني ماشي صغير بزاف. وهنا تاني عندي حبيبه فلفل حلو خضره، قسمتها هكذايا بالطول. فوالا هاد لا فورم. نحتاجو هنايا كميه قليله برك تاع طوماط كونسونطري، طوماطيش تاع الباطا بور لي زيبيس بيان سور، شويه ملح شويه فلفل كحل. وهنايا عندي كميه قليله من لي بيس تاع البولي التابل تاع الدجاج. فوالا هنايا في مقله درت كميه قليله تاع الزيت خليته يسخن، ونبدا نحط لي زانغريديون ديالي. نحط هذيك النص حبه تاع البصل مع حبيبه فلفل حلو. بسم الله، ونخلوهم يتقلاو بيان سور. هنا تقدروا ميم تزيدوا فلفل حلو لا كولور روج الا كان متوفر عندكم، تجي بزاف بنينه، يزيد لكم بنه هايله لا فارس تاعكم. انا ماهوش متوفر معايا اليوم. بعد ما دبالوا لي شويه هاد لي ليغوم البصل والفلفل الحلو،
هنايا نزيد عليهم لا كونتيتي تاع الصدر تاع الدجاج، قلت لكم قسمته بشكل صغير. هاهو نقليهم كامل كيف. بالنسبه هنايا للبولي تقدروا ميم تعوضوه بلا فيوند داشي، كنت تقدروا تعوضوه ثاني بلي شامبينيون. فوالا ولا ما كانش عندكم متوفر اللحوم اللحم ولا البولي، تقدروا ميم ديروها غير بلي ليغوم غير بالخضره وتجيكم بنينه، تجيكم فيجيتاريان. فوالا كل وحده دير بالشيء اللي متوفر عندها في الدار. هنايا ندير لا سيزونمون لافارس تاعي، ندير لها كميه قليله برك تاع الملح ما نكثروش. فوالا نزيدو ثاني الفلفل الكحل، ونزيدو هذاك ليبيس تاع لو بولي يعني التابل تاع الدجاج، حيعطيكم ان غو هايل لافارس تاعكم. بالنسبه لي زيبيس بيان سور هنا ما حطيتوش كامل. بالنسبه لي زيبيس بيان سور تقدروا ديروا ليبيس اللي تحبوه، تقدروا من ديروها ثاني بنكهه الشاورما حتجيكم بزاف بنينه. فوالا خلطوا كامل لافارس تاعنا كيف باش تشرب البنه تاع لي زيبيس. هنايا البصل والفلفل الحلو بداو يتلقوا لي لو جو تاعهم. هنايا حنضيف عليهم هذيك الكميه صغيره تاع لا طوماط كونسونطري كنت حليتها في شويه ماء. فوالا ما ديروش بزاف الماء لهاد لافارس. سيو شغل خلو هاد لي ليغوم وهاد البولي شغل يطيبوا فيهم الكو تاع الشواء، يعني شغل مشويين، ما تخليهمش بزاف يطيبوا في الماء. هاد لافارس ما تحتاج انها تكون فيها اون صوص. فوالا هكذا ونخلي لي زانغريديون ديالي يطيبوا في راحتهم. هايليك هنايا لاباط ديالي بعد ما خليتها خمرت ورفوزات. فوالا هنايا ما خليتهاش خمرت بزاف باسكو ما درنالهاش بزاف خميره. فوالا كيما قلت لكم غرفه كبيره تاع ماكله تكون ممسوحه. فوالا هنايا حنبدا نفتح لاباط ديالي معاكم. انا لاباط راني حنفتحها سور ان بابي كويسون باش كي نرفدها ونحطها في لو بلاطو باش طيب لا فورم تاعها ما تفسدش باسكو حتكون شارجي من الداخل. فوالا حكمت مورسو تاع بابي كويسون لصقتو فوق لو بلان دو طرافاي ديالي غير بشويه ما. فوالا درت قطرات تاع الماء ولصقتو باسكو كي نبداو نحلو بابي كويسون رايح يبوجي لنا. درت له شويه فارينه وهنايا حنبدا نشكل لي كالزون ديالي. فوالا نحلوهم بيان، حلوهم شغل رايحين ليجيرمون اوفال كيما نديرو لي سوفلي سي لا ميم فورم. فوالا شفتو كيما هنايا لو كان ما لصقتوش راهو بوجالي هكا حكموه بيان. فوالا ما تحلوش لاباط تاعكم خشينه بزاف وما تحلوهاش تاني رقيقه. فوالا توجو غير يبوجي لكم بهذيك القطره تاع الماء حيحكم روحو. هنايا حنبداو نفارسيو لا بيتزا تاعنا. هنايا وجدت صوص طوماط ا بيتزا. فوالا وجدتها شحال نخدمها معاكم. هنايا درت زوج حبيبات طوماطيش يكونوا فريش بيان سور، نقيتهم ونحيت لهم الزريعه تاعهم، طيبتهم مع نص حبه بصل، درت لهم لي زيبيس شويه ملح شويه فلفل كحل شويه فلفل عكري شويه زيت بيان سور وزعتها كي طابت ميكسيتها. سي اون صوص تري سامبل عبالي بلي تعرفوا كامل تحضروها. وهنايا عندي لا فارس اللي خدمناها كيف وهنايا نسحقوا شويه فرomاج. نبداو نديرو لا صوص على لي كالزوني تاعنا. فوالا نمشيو كامل هاد لاصوص طوماط. ماشي حندير كامل في لاباط سي جوست انا حندير في لا مواتي برك. فوالا باسكو ما داك الجهه الاخرى تاع لاباط حنغلقوا بها هاد لا بيتزا. وبيان سور ما تلحقوش لاصوص طوماط تاعكم حتى للطرف باش ما تخرج لكمش من بعدا. نزيدو هنايا لا فارس اللي خدمناها كيف. فوالا بسم الله. كما قلت لكم بالنسبه لا فارس تقدروا ديروا اي حاجه تفضلوها ولا تحبها العائله ديالكم. هكا نمشوها ان بو بارتو. هنايا نديرو شويه فرomاج رابي. انا هنايا استعملت فرomاج شيدار. فوالا ورابيتو بلا راب. بالنسبه للفرماج هنايا استعملوا اي نوع اللي تحبوا فرomاج روج، تحبوا دو كامونبير، تحبوا ميم تانيك موتزاريلا. الفرomاج اللي تحبوه ديروه ولا اللي قدرتوا عليه. فوالا وهنايا نغلقوا لا بيتزا تاعنا بعد ما درنا لها لا فارس. فوالا كيما كنديروا لي سوفلي. فوالا هنايا نغلقها كامل بيدي هكذا نسقمها كامل لو بورتور تاعها. ديروها بيان باش مع السخانه تاع الفوق ما تتفتحش. وهنايا بلا غولات تاع البيتزا نحي لها هذيك زياده بصح ما نحوش بزاف باسكو شويه حنديرو به لا ديكوراسيون.
فوالا غير هكذا ليجيرمون برك ماشي حاجه كبيره. كي تخدموا فوق البابي كويسون حيعمل لكم بزاف. فوالا استعملوا هاد الطريقه بزاف سهله. فوالا هنايا راني ندير لها ديكوراسيون خفيفه برك. الا حبيتو تخلوها هكذايا سامبل شغل سوفلي تخلوها، سينو نديروا لها الشكل المعروف تاع لا بيتزا كالزون، يعني تعاودوا تدوروا لاباط تاعكم للداخل شغل تبرموها فوالا باش تعطوها جوست شكل شباب. هذا ما كان. فوالا تحكموا لاباط هاديه التحتانيه والفوقانيه بعد ما لصقتهم بيان سور باش ما تخرجناش لاباط، ونقلبوها. نحط صبعي هنا وهذا نرفد به لاباط ونقلبها لداخل. يعني حاجه بزاف سهله براتيك. فوالا ميم تانيك تعطينا شكل شباب. فوالا هنايا هاي ليك لا فورم اللي نتحصلوا ليها. نكملهم انايا كامل بلا ميم فاصون ونرجع معاكم. فوالا هنايا بعد ما كملت شكلت كامل الحبات ديالي، هنايا نجيب ان بتي بانسو وندهنوهم الفوق بلا صوص طوماط. هلا بسم الله. هاد لا بيتزا هكذا تجي من الفوق لازم ندهنوها بلا صوص طوماط، هذه هي الميزه اللي تتميز بها. فوالا ندهنوها كامل هكذا بهذا الشكل. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا معايا ما دهنتلهاش هاد لا ديكوراسيون تاع لاباط اللي درتها، دهناها غير في الكوتي الفوقاني. هنايا في هاد ليتاب نجيب موس ونديروا لها هكذا دي بيك باش ما تنفخناش بزاف في الفوق. فوالا ومام تانيك باش تجينا مهويه من الداخل. فوالا غير هكذا خفيف ظريف. فوالا بيان سور بالنسبه لا ديكوراسيون الفوق كل وحده دير واش حبات. انا ندير لها غير شويه فرماج غابي. فوالا نتوما هنايا بيان سور زينو كيما تحبوا، كل واحد يدير على حسب لو غو تاعو. هنايا نزيد لها حبيبات زيتون، هكا زيتون كحل. فوالا لصقوه بيان باش ما يطير لكمش مع السخانه تاع الفوق. نتوما اللي حبت دير ميم زيتون خضر دير، كل وحده دير شي اللي حبت. فوالا وبيان سور الفوق ديالي راني مشعلاتو على لافونس على 170 درجه، نقصتلو شعلتو غير من التحت بيان سور. فوالا وندخلهم يطيبوا. كي نشوفوهم حماروا نعرفوا بلي لي كالزوني تاعنا راهم واجدين. ندخلهم يطيبوا ونشوفوهم ان شاء الله بعد ما يوجدوا. فوالا هكذا باش ما يطيروش مع السخانه تاع الفوق كيما قلت لكم. لا بيتزا كالزون ولا لي كالزوني كل واحد كيفاش يسميهم راهم واجدين. هذا من خرجتهم من الفوق نوريلكم كيفاش جاو. بسم الله راهم سخونين. فوالا هاهم لي كيفاش جاونا بزاف خفاف. فوالا وميم تانيك طيبهم شباب تحمروا مليح. ميم شوفوا ديك لا بوردور اللي درناها لهم تاع لا ديكوراسيون حافظت على الشكل تاعها وتحمرت بيان. شوفوا كيفاش يجوا خفاف. فوالا وطريين ميم لتحت. شوفوا طيابهم كيفاش جا محمر بيان. فوالا هذه الفارينه. فوالا ننصحكم باش تجربوهم بزاف ساهلين وحيكونوا بنان. شوفوا النتيجه تاعهم. نزيد نوريلكم حبه واحده اخرى. فوالا شوفوا كيفاش جاونا. شوفوا بزاف طريين وطيابهم ما شاء الله تحمروا بيان. فوالا هنايا توجور كيما عودتكم ما بقى لي غير نقسم معكم حبيبه. نشوفوا كيفاش جاتنا من الداخل. بسم الله. فوالا كنت تسمعوا تانيك القرمشه تاعهم حيكونوا طريين وفي نفس الوقت حيكونوا مقرمشين. فوالا نقسموهم شغل دي تريونغل. فوالا هاهم كيفاش يجونا من الداخل. بسم الله. فوالا شوفوا لاباط تاعهم بزاف طريه وشوفوا تانيك ماشي معجنين كامل من الداخل فارغين. هذا دليل على انه لاباط تاعنا راهي ناجحه. فوالا فوالا هنا نزيد نوريلكم مرسو واحد اخر. شوفوا كيفاش يجوا فارغين ماشي معجنين. لاباط تاعهم بزاف خفيفه.
فوالا نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم ودخلوا لي ميم تانيك رايكم في لي كومونتير. الوغ هنايا نكون وصلنا لا فين تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله هاد لا ريسيت تكون نالت اعجابكم. الا جربتوها ما تنساوش تشاركوني لي روتور تاعكم سور باج انستغرام و سور لو جروب تاع فيسبوك. فوالا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات جديده. مع السلامه.